بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأمشان. دونك قبل ما غادي نبدا إن شاء الله في لا فيديو نتاع هذه الحلقة هذه، بغيت نعتذر لكاع الإخوان والأخوات اللي ما قدرتش أنني نجاوبهم على التساؤلات ديالهم. كذلك وصلوني بزاف ديال لي كومونتير من أصدقاء القناة، باش نصيفط لهم دونك لي بي دي اف ديال التمارين اللي خدمناهم سابقا. دونك بسبب انني بدلت البي سي ديالي، يعني فقدت كاع لي بي دي اف والتمارين اللي كنا شفناهم في لي فيديوهات السابقين. داكشي علاش غادي نعتذر لكاع الاخوان، وان شاء الله في مستقبلا غادي نحاول انني نحافظ على هاد التمارين اللي كنديرهم، باش اي اخ ولا اخت محتاج هاد لي بي دي اف ولا هاد لي باوربوينت، نصيفطو لكم ان شاء الله في لي زادريس ايميل اللي غتخليوهم لي في لي كومونتير ان شاء الله. دونك في هذه الحلقه هذه غادي نخدموا واحد التمرين في الترانسفير تيرميك. الهدف ديال هذا التمرين هذا هو نعرفوا كيفاش نحسبوا لا ريزيستانس تيرميك في لو كا سيلندريك، لان كما كتعرفوا اخوانا اخواتي عندنا دي ريزيستانس تيرميك في لو كا ديال لي مور، كيكون عندنا دي مور نورمال، و في لو كا مين كيكون عندنا باغ اكزومبل ان سيلندر، دونك لي كوش كيكونوا سو فورم سيركولير. دونك لا فورم كتكون سيركولير، يعني لا ريزيستانس تيرميك غادي لا غولاسيون ديالو غادي تبدل. دونك هذا هو الهدف ديال التمرين ديال هذه الحلقه هذه. غادي ان شاء الله نشوفوا لي نونسي ديال التمرين. الوغ كما كنلاحظوا يا اخوانا اخواتي، عندنا واحد السيلندر كما كتشوفوا اللي كيتكون من ثلاثه ديال لي كوش. داكوغ، دونك عندنا لا بروميير كوش هنايا داسيي، دوزيام كوش ايزولون، و تروازيام كوش اسيي. داكوغ، دونك عندنا سيلندر متكون 3 كوش. لا بروميير كوش اللي كتشوفوها هنايا اون كوش داسيي، لا دوزيام كوش اون كوش ديزولون، و لا تروازيام كوش اون كوش داسيي. يعني بحال عندنا زوج ديال لي كوش داسيي وواحد لا كوش ديال لي زولون. مزيان. دونك شنو كنعرفوا لو غيون ديال لو سيلندر، كنعرفوا لا تمبيراتور à l'intérieur، يعني à la surface intérieure ديال لو سيلندر اللي هي 300 دوغري سيلسيوس. كنعرفوا لا تمبيراتور à l'extérieur ديال لو سيلندر اللي هي 25 دوغري سيلسيوس. والسؤال اللي طالبين منا هو اننا نحددوا لا تمبيراتور à la surface du cylindre، يعني لا surface extérieure. متفقين؟ مزيان. دونك كاع لي دوني ديال التمرين ديالنا كما كنلاحظوهم عطينا ليبيسور ديال لاسي، يعني هاد ليبيسور اللي عندنا هنايا وهاد ليبيسور اللي عندنا هنايا كيساوي لنا 0.005 متر. متفقين؟ عندنا ليبيسور ديال لي زولون، هاد لاكوش اللي كاينه في الوسط 0.3 متر. عطينا لا كوندكتيفيتي تيرميك ديال لاسي هي 24.5 واط بار متر فوا الكلفين، وعطينا لا كوندكتيفيتي تيرميك ديال لي زولون هي 0.17 واط بار متر فوا الكلفين. دونك لي تمبيراتور شفناهم، وعندنا لو غيون كذلك 0.5، وعندنا اش اللي هو لو كوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون ايغال 10 واط بار متر كاري فوا الكلفين. مزيان. Donc, en se basant sur ces données, calculer la température T1 à la surface extérieure du cylindre. Donc, l'objectif ديالنا هو أننا نحددو la température T1. مزيان. Donc, كتذكير، كنا شفنا سابقا في التمارين اللي نزلنا في القناة أن لا ريزيستانس تيرميك في لو كا ملي كيكون عندي لي مور يعني باراليل كما كتشوفوهم، عندنا لا سوم، عندنا لا ريزيستانس توتال ديالنا كيساوي لنا لا ريزيستانس الاول ديال لو مور الاول زائد لا ريزيستانس الثاني ديال لو مور الثاني زائد لا ريزيستانس الثالث ديال لو مور الثالث. وشفنا كذلك ان لا غولاسيون ديال لا ريزيستانس تيرميك بار كوندكسيون، دونك كنتكلم على الحاله ديال لا كوندكسيون، عندنا ايشونج بار كوندكسيون ايغال ليبيسور sur la conductivité fois la surface. دونك هذه قلنا اخواني اخواتي في الحاله العاديه. في الحاله ديالنا ديال هذا التمرين هذا ديال هذه الحلقه عندنا ان سيلندر. داكوغ،
دونك لا ريزيستونس تيرميك لا غولاسيون ديالو كتساوي اللوغاريتم ديال لو غيون اكستيريور على لو غيون انتيريور ديفيزي على 2 بي فوا لا كوندكتيفيتي فوا لا لونغور. دونك حاولت انني نشرح هاد لا غولاسيون في هاد لو شيما اللي عندي هنايا كما كنلاحظوا. دونك الا بغيت نحدد لا ريزيستونس تيرميك ديال لاسي يعني ديال هاد لاكوش الاولى اللي عندي هنايا، دونك غادي ندير لا ريزيستونس ايغال لوغاريتم نيبيريان بيان سور نتاع لا ريزيستونس ديال لو غيون اكستيريور، يعني هاد لو غيون اكستيريور كما كتلاحظوا السيلندر الاول لو غيون اكستيريور ديالو من لو سونتر حتى لهاد لا سورفاس اكستيريور ديال السيلندر الاول ديفيزي على لو غيون انتيريور، لو غيون انتيريور من لو سونتر حتى لا سورفاس انتيريور ديال لو سيلندر. متفقين؟ الوغ ديفيزي على 2 بي لا كوندكتيفيتي غادي نشوفوا لا كوندكتيفيتي ديال لو ماتيريو. دونك عندنا في هاد الحاله اسيي يعني غادي تكون لا كوندكتيفيتي دو لاسيي، و لا لونغور هي لا لونغور ديال لو سيلندر اللي شفناها دونك سابقا خديناها 1 متر. مزيان. دونك كنتمنى من الاخوان والاخوات انهم يكونوا تبعوا معايا وفهموا كيفاش نحسبوا لا ريزيستونس تيرميك في لو كا سيلندريك. دونك غادي نمشي ديريكتومون للتصحيح ديال التمرين. دونك كنعرفوا سابقا يعني ان لو فلو بار كوندكسيون ولا عندنا لا كونتينيتي دو فلو. دونك كنا شفنا بزاف ديال ليكزارسيس في هاد اللي كتريتي هاد لوكا ديال لا كونتينيتي دو فلو باش نديرو ليغاليتي اونتر لو فلو دو كوندكسيون و لو فلو دو كونفيكسيون. دونك عندي لو فلو بار كوندكسيون à l'intérieur du cylindre égale le flux par convection à l'extérieur du cylindre. Donc هادي قلنا la continuité de flux. راه عندنا دونك معروفه في لو ترانسفير تيرميك. مزيان. alors شنو هو لو فلو par conduction؟ donc le flux par conduction غادي نبدا من la température à l'intérieur لانني كنعرف la température à l'intérieur وكنعرف la température à l'extérieur. donc le flux par conduction égale T intérieur moins T extérieur divisé à la somme ديال les résistances. متفقين؟ donc le flux par conduction égale la température à l'intérieur moins la température à l'extérieur divisé à la somme ديال les résistances. donc هادشي شفناه سابقا في تمارين سابقين واللي غادي نخلي لكم ان شاء الله لو لين في لا ديسكريبسيون باش الاخوان اللي باقي عندهم شي مشكل في كيفاش كنحسبوا لو فلو بار كوندكسيون ولا بار كونفيكسيون دونك يرجع لي فيديوهات اللي سبقوا وغادي يفهم ان شاء الله. الوغ عندي لا ريزيستونس ولا لا سوم ديال لي ريزيستونس هو لا ريزيستونس R1 يعني ديال لاكوش الاولى زائد لا ريزيستونس R2 ديال لاكوش الثانيه زائد لا ريزيستونس R3 ديال لاكوش 3 باردون زائد لا ريزيستونس R4 لان عندي لا كونفيكسيون à l'extérieur دو سيلندر. متفقين؟ دونك غير ملاحظه الا درت اخوان اخواتي تي انتيريور موان تي 1 غادي نقسم غير على 3 ديال لي ريزيستونس لانني واقف في لا سيرفاس اكستيريور ديال السيلندر يعني عندي غير هاد لي 3 ريزيستونس. ولكن مادام درت لا تمبيراتور انتيريور موان لا تمبيراتور اكستيريور دونك غادي يكون عندي واحد لا ريزيستونس بار كونفيكسيون à l'extérieur de cylindre. متفقين؟ دونك داكشي علاش درت T intérieur moins T extérieur divisé على les 4 résistances. مزيان. دونك هذا le flux par conduction égale le flux par convection. donc le flux par convection هو la température T1 moins la température T extérieur divisé على la résistance par convection. متفقين؟ donc l'objectif ديالي هو انني نخرج la température T1. donc مادام كنعرف la température intérieure ونعرف la température extérieure كنعرف كذلك كاع لي ريزيستونس الوغ غتبقى لي غير la température T1 اللي ما معروفاش. مزيان. دونك غادي نديطايي لا غولاسيون ديالي. قلنا T intérieur moins T extérieur ديفيزي على لا ريزيستونس الاول. لا ريزيستونس الاول هو لا ريزيستونس ديال هاد لاكوش الاولى داسي. دونك قلنا عندنا اون فورم سيلندريك يعني لا ريزيستونس تيرميك غادي يساوي لنا لوغاريتم ديال لو غيون اكستيريور ديال لاكوش الاولى ديال لاسيي على لا ريزيست ديال على لو غيون انتيريور ديفيزي على 2 بي
la conductivité de l'acier fois la longueur. Donc هذه غير لا غولاسيون اللي شفناها سابقا يا اخوانا اخواتي، غادي نطبقها على كل ماتيريال اللي عندي في السيلندر ديالي. بلس لوغاريتم ديال لو غيون اكستيريور ديال لي زولون، دونك راني في لاكوش الثانيه، على لو غيون انتيريور ديال لي زولون مقسوم على دو بي لا كوندكتيفيتي دو لي زولون لانني خدام في لي زولون فوا لا لونغور، بلس لا كوش الثالثه ايغال لوغاريتم ديال لو غيون اكستيريور ديال لاسيي الثاني يعني لا كوش الثانيه ديفيزي على لو غيون انتيريور ديال لاسيي ديفيزي على دو بي نون داسي فوا لا لونغور، بلس لا ريزيستونس الرابع اللي قلنا عندنا باغ كونفيكسيون اللي هو 1 sur h fois s. متفقين؟ ايغال T1 moins T extérieur على 1 sur hs لان قلنا à l'extérieur عندي غير لا ريزيستونس باغ كونفيكسيون. دونك نتمنى من الاخوان والاخوات انهم يكونوا فهموا هاد لا غولاسيون، لانني كما شرحت في لو رابيل قلنا لا غولاسيون ديال لا ريزيستونس تيرميك في لو كا سيلندريك كتكتب لنا بهاد الطريقه هادي. الوغ مادام عندي 3 كوش يعني خصني نحدد لي غيون ديالي، لو غيون اكستيريور و لو غيون انتيريور ديال كل كوش. مزيان، غادي نزيد ان شاء الله نديطايي دونك لا غولاسيون. دونك توجور عندي لا تمبيراتور انتيريور موا لا تمبيراتور اكستيريور ديفيزي على لوغاريتم ديال لو غيون اكستيريور على لو غيون انتيريور. دونك لو غيون اكستيريور ديال لا كوش الاولى هو لو غيون ديالي بلس ليبيسور ديال لاسي، دونك باش نوصل لهاد لا سيرفاس اكستيريور ديال السيلندر الاول. متفقين؟ دونك لو غيون اكستيريور هو لو غيون بلس ليبيسور، دونك هذا بالنسبه للبسط. لو غيون انتيريور هو لو غيون ديال لو سيلندر ديالي، دونك داكشي علاش كتبت هنايا ار بلس ليبيسور يعني هو لو غيون اكستيريور ديفيزي على لو غيون اللي هو لو غيون انتيريور. دونك لو تو ديفيزي بار دو بي نون دا اسي فوا ال، بلس عندي غادي نخدم في لاكوش الثانيه اللي هي لي زولون. دونك غادي لو غيون اكستيريور ديالي وشنو هو لو غيون ديال السيلندر بلس ليبيسور ديال لاسيي بلس ليبيسور ديال لي زولون، دونك باش نوصل لهاد لا سيرفاس اكستيريور ديال لي زولون. دونك غادي يساوي لي ار بلس ليبيسور داسيي بلس ليبيسور دي زولون ديفيزي على لو غيون انتيريور اللي هو لو غيون بلس ليبيسور ديال لاسيي، دونك باش نوصل لهاد لا سيرفاس انتيريور. متفقين؟ دونك نتمنى من كاع الاخوان والاخوات انهم يكونوا متبعين معايا. بلس غادي نزيد لا ريزيستونس الثالث اللي هو ديال لاسيي الثاني. الوغ غادي يساوي لي اللوغاريتم ديال لو غيون اكستيريور. شنو هو لو غيون اكستيريور؟ هو لو غيون ديال السيلندر بلس ليبيسور داسيي بلس ليبيسور ديال لي زولون بلس ليبيسور ديال لاسيي. داكشي علاش اخواني يا اخواتي غتشوفوا بانما راني داير جوج في او اسي، يعني عندي جوج ديال لي كوش ديال لاسيي وعندي اون كوش دي زولون. دونك هذا هو لو غيون اكستيريور ديفيزي على لو غيون انتيريور اللي هو ار بلس l'épaisseur d'acier plus l'épaisseur des زولون. دونك غادي نوصل لهاد لا سيرفاس انتيريور ديال السيلندر الثالث. متفقين؟ مزيان. دونك ولا ريزيستونس الرابع راه عندنا معروف هو 1 sur le coefficient d'échange par convection fois la surface. دونك مادام ديطايت لا غولاسيون ديالي دونك غادي نقدر نحسب لا تمبيراتور تي 1 اللي هي لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس ديالنا. دونك ما نساوش اخواني اخواتي ان لا سيرفاس ديال السيلندر هو دو بي ار ال وغادي يساوي لي بي متر كاري. علاش؟ لان عندي لو غيون هو 0.5، دونك 1 دومي مع 2 غادي نسامبليفي بها، وعندي ال ايكالا 1 متر، دونك غادي تبقى لي غير بي. مزيان. دونك من بعد ما غادي نعوض في لا غولاسيون ديالي، دونك غادي نعوض لا لونغور ب 1 متر، داكوغ، وغادي نعوض لا سيرفاس ببي، وبالتالي غادي نقدر نخرج لا تمبيراتور تي 1 اللي لا غولاسيون ديالها هي تي 1 ايكال تي اكستيريور بلس 1 سور اش بي فوا تي انتيريور موان تي اكستيريور على لا سوم ديال لي ريزيستونس.
دونك اخواني اخواتي، الا وصلتوا لهاد المرحله غادي يبقى لنا غير اون ابليكاسيون نيميريك باش نحددوا لا طومبيراتور ديالنا. دونك تي 1 من بعد ما غادي نعوض كاع لي بارامتر اللي عندي، غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى 43.22 دوغري سيلسيوس. دونك نتمنى من الاخوان والاخوات انهم يعاودوا يرجعوا هذا التمرين هذا. دونك ما فيها باس انهم يفيريفيو لابليكاسيون نيميريك، لان نقدر نكون درت شي خطا، غير باش تاكدوا بانما يعني لا فالور اللي غادي تخرج لكم انها صحيحه. يعني الا كانت عندك لا طومبيراتور هنايا 300 دوغري سيلسيوس وهنايا في الاكستيريور 25 دوغري سيلسيوس، يعني ما يمكنش تخرج لك لا طومبيراتور تي 1 ايكالا 15 دوغري سيلسيوس ولا 20 دوغري سيلسيوس. متفقين؟ لان لا طومبيراتور ما حدو هي، دونك ما حد كنمشيو من الانتيريور فيغ الاكستيريور الا هو كتناقص، يعني ان 300 دوغري سيلسيوس في لا سيرفاس خص تكون يعني ما بين 300 و 25. متفقين؟ دونك يعني غادي تكون اكبر من 25 دوغري سيلسيوس. حتى لنا اخواني اخواتي غادي نكونوا كملنا التمرين ديال هذه الحلقه هذه. نتمنى ان كاع الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا. ما تنساوش انكم دائما تخليو لنا لي كومونتير وتخليو لنا دونك الاقتراحات ديالكم او الملاحظات. كذلك نعتذر مره اخرى كاع الاخوان والاخوات اللي ما استطعت انني نجاوب على لي كومونتير ديالهم. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.